سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه مليحه. معكم ايمان من قناه عالم ايمان. مرحبا بكم في لاشين تاعنا اي دون اون نوفيل فيديو. كيما راكم تشوفوا لا فيديو تاعنا تاع اليوم راح ندير لكم فيها مشتريات هكا باش تديو فكره باش تشريو القش للدخول الجامعي. نبالي به ريطار شويه، انا سبقتكم وزدت شريت بزاف حوايج بهكا تكون عندكم فكره واش تنسقوا الالوان واش تشريو ويكون عندكم فكره على الاسعار. كانوا يتبعوني اللي راهم انا بديت نخرط خرطه شوفوا اللي راهم متبعيني في انستغرام كانوا شافوا ديجا الحوايج هادو وكاين اخرين ما شافوهمش. فوالا دونك على بها اذا ما كنتش متبعتني في انستغرام تبعيني هكا باش تشوفي الحوايج باش تشوفي الاسعار. تما اللحظه هذيك هنا في اليوتيوب نستنى نجمع بزاف حوايج باش نحطهم اون فوا بور توت. فوالا دونك بلا ما نطولوا في الانترودكسيون، اذا كنتي اول مره تشوفي لاشين تاعي ما تنساش تضغطي على زر الاشتراك وتفعلي الجرس باش يوصلك كل جديد. وبلا ما نطولوا في الانترودكسيون فوتو ديريكتومون لا فيديو. كيما على بالكم حنايا عندنا زوج دخولين، دخول المعلمين والاساتذه وحده ودخول التلاميذ وحده. يعني شريت دو توني. لا توني الاولى دخلت بها النهار الاول كي دخلنا حنا الاساتذه، ولا توني الثانيه راح ندخل بها باذن الله الدخول المدرسي تاع التلاميذ. فوالا نبداو باول حاجه اللي كنت لبستها ديجا. ان توكا رايحه نعت لكم هاد لي توني كامل ملبوسين كيفاش جاوني كيفاش يجيو هكا باش تكون عندكم فكره. يعني عمبالكم واش راكم تشريو. دونك فوالا كيفاش جاي لو تيشو تاعها. باش تجي هكا تقدري تلبسيها ديري لها هكا اون سانتور كيما تقدري تخليها ان ايفي ديكونتراكتي. دونك فوالا كيفاش تجي. لي مونش تاعها ماهمش جايين بليسي كيما منا. شوفوا منا كيفاش جايه بليسي. باغ كونطخ لي مانش تاعها جايين قد ويكملوا هنايا مع الاخر بلاستيك. جايه قصيره شويه، يعني تقدري تلبسيها مع لا جوب. البنات اللي مدايرين لي جوب ما يلبسوش سراول تقدروا تلبسوها مع لا جوب، والبنات اللي كيما انا نلبس لي بونطالون توسا تقدري تلبسيها مع ان بونطالون يجي عريض شويه. بهما هذيك لصقتها بالبونطالون هذا اللي جاي هكا في الفيغ. شوفوا كيفاش جاي ان بونطالون كلاسيك تاع 150 فانا يعجبوني بزاف ونحب نلبسهم. نحسهم خفاف وهايلين وباردين، ما تحسوش روحكم بلي لابسين حاجه مغمومين بها. وجايين عراض وستيل كلاسيك، يعني ستيل تاعهم هايل بزاف. اون بليس دو سا السعر في متناول الجميع. دونك فوالا لا كولور تاعو كيفاش جاي كلاسيك. جاي فيه يتربط من اللورا فيه لاستيك ومنا يتربط اون فيرميتور. سورتو البنات اللي يحبوا يدخلوا باغ اكزومبل لا شوميز ولا لاليكات اللي راهم لابسينها يديروا هكا اون فلور ويدخلوا في البونطالون. دونك هذوك الزوج كنت درت لهم فولاغ في لا ميم كولور. فوالا كيفاش يجي الفولاغ. شفتوه ان بو بارتو. الناس كامل راهي تلبس فيهم. هذا ما يصلح للصيف هذا والسخانه هذه. فوالا زيرلين دا نورمالمون ميد ان تركي. فوالا دونك لا ميم كولور. هذوك كامل او ديبي قررت نلبسهم بهذه لا بير دو شوسور دو ساندال. اش بهذه صح قررت اني نلبس هكا سورتو كي تكون خرجه تروحي باغ اكزومبل تتغداي تروحي تكوني هكا الازي تو سا تلبسيها بهذه لا بير دو ساندال. شوفوا كيفاش تجي. دونك هذه لا بروميير توني نعتها لكم ملبوسه وتشوفوها. تبني دوزيام لي تخوازيام جو سي با كيفاش رايحه ندير لا كومبينيزون. دونك شريت هذه ليكات. شوفوا كيفاش جايه. اطون نحاول فوالا اطون فوالا كيفاش جايه. تجي هكا بورتي. لو كول تاعها عجبني. هذا واش عجبني شغل لو ديتاي تاعها كامل جاي في لو كول اللي يجي هابط هكا على الكتاف.
دونك هذه لازم تلبسوها بخمار يكون مخنوق، يعني تخنقوه باش يبان لو كول تاعها كيفاش يجي. ومن بعد منا داروا لها اون سانتور اللي تحت التيسو تاعها جاي شويه هكا بومبي، جو سي با اسكو راه يبان لكم ولا ها. دونك فوالا كيفاش يجي، جاي بومبي بان شغل تيسو امبريمي، جايه حنينه بزاف هايله اون بلوس كاليتي بري ما شاء الله. كنت شريتها ب 250 من طريق بسكرا. شتو كي نجيو طالعين لو 1 نوفمبر يجينا المغازان ادغوات خدموا من برا بالحطب. انسويت جبت هذه لا فيست، شوفوا كيفاش تجي، جايه منا اكارو بالروج بريك، جيسبر بيان تكون تبان لكم. دونك اون توكا راح قلت لكم نخلي لكم دي كلوز اوف. فوالا كيفاش تجي، درت لها من هكا لي مونش تاعها هما ما جاوش هكا، مي انا طبقتهم هكا باش يبان شغل اني في شويه ديكون. فوالا كيفاش جايه فيها ان بوطون لهنا في النص، وفيها الجيب هذا هكا، فيها زوج جياب، جيب منا جيب منا، ومنا من اللور فيها ايماجيني. وهذه اوسي كنت شريتها من ان ماغازان والله جو سي با منين اكزاكتلي، شفت بلي من طريق بسكرا ب 250 الف. vous imaginez ب 250 الف، ولا كاليتي جوست مانيفيك، هايله هايله هايله. باغ كونطخ لقيتها في ان اوتر ماغازان اوسي في طريق بسكرا ب 450 الف، سي لا ميم مارك. دونك سو كو جو فو كونساي سي كو انكم تدوروا بزاف ومن بعد تشريو باه ما تتكلحوش. دونك قلت بوركوا با ما نشريلهاش ان بونطالون ان فولار اللي يكونوا لا ميم كولور هكا ندير كون سي ان كوستيم يجي باهي. شريت لها هذا لو بونطالون تاع 150، قلت لكم لا كاليتي تاعو ما شاء الله، اون بلوس لو بري تاعو ريزونابل، وجاي خفيف بزاف هايل. شوفوا جاي في الغوج بريك، فوالا كيفاش يجي لا ميم شوز، منا فيه لاستيك ومنا فيه كيفاش يتربط. شريته من لي 84. شتو جهة الباركينغ الرود الاول. شوفوا سواء تهبطوا من المسجد العتيق في ليسكاليي تمشيو في هذاك الرود، بعد شغل اغوش يجيكم حيط وادروات يجيكم لي ماغازان، يجيكم مع الاخر باغمي لي ديرني. واذا دخلتوا جهه لي باركينغ يجيكم اغوش بالك الثاني ولا الثالث. كي تدخلوا بعد يبداو عنده السراول بزاف، ومن بعد عنده لي ليكات هكا نفوتو ديراكتومون الفولار. كنت شريت هذا الفولار، فوالا كيفاش جاي، يبدا فيه مع الاول مارون، بعد يدي غرادا امبريمي، فيه المارون، فيه الروج بريك، فيه لورانج، فيه البلون كاسي، فيه البلون هايل هايل. شوفوا ويمد واحد الاضاءه في الوجه. شريته ب 85 الف، الكاليتي تاعو هايله. الفولار هذا كل رانا عايشين به في الصيف، هذا ما يليق غير الفولار هذا. لا مارك ميد ان تركي، ها هي كي شريته ب 85 الف. هو ثاني شريته من ماغازان في طريق بسكرا، يجيكم اوسي ادوات كي نجيو طالعين مسجد اول نوفمبر. راهو فتح جديد نورمالمون قدامو ريستورون، مانيش شافيه عليه اكزاكتومون كيفاش. لي شوسور شريت زوج، يعني صباط كنت شريت زوج، مانيش فاهمه واش رايحه نلبس اكزاكتومون. شريت هذا جو سي با اسكو راح يعجبكم ولا ها. انا عجبني الديتاي هذا، اون بليس عجبني الديتاي هذا تاع الطالون، شغل ما يبانش كومبونسي وما يبانش طالون مارطو. فوالا كيفاش يجي. شريته من عند اسكاربان، شريته ب 250. هو 360 نورمالمون، هاهي حاشاكم 360. دا كان داير بروموسيون خلاه لنا 250. فوالا كيفاش جايه منا جلد ميد ان تركي، منا جايه جلد ومنا فيها البلاستيك هذا. فوالا كيفاش جايه. جبتها في الباج هكا باش تجيني مع كلش. لقيت النواغ ولقيت الباج. بيرسونيلمون النواغ ما يواتينيش بزاف، دونك جبت الباج. فوالا كيفاش جايه. لا دوزيام بير دو شوسور شريت هذه اللي جايه كيما هكا، جايه في الكري. مانيش فاهمه اسكو رايحه نلبسها. بابا كان قال لي تبان مقاسه تاع جدك. الله يرحمه، ما عرف صاد هي تبان مكاسه مي جو سي با. عجبتني بزاف، عجبني الديتاي هذا اللي هنايا هكا، شغل لي 3 تري هذو غري بلو اي روز. شريتها ب 190 الف طريقه قسنطينه جو. انسويت نفوتو للصاك، جبت هذا. شوفوا كيفاش جاي منا هكا، فيه مارون شغل اللي بان روج بريك، يبان ما فهمتش واش هي لا كولور هذه، حسيتو رايح يخرج لي مع القش. فوالا يتفتح منا، فيه الجيب هذا الاول منا هكا، والثاني منا فوالا، وجاي فيه سونسير منا هايل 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 هايل. شوف
بعدها ما بخلتش حتى يديا، شريت لهم لي زاكسيسوار. دونك شريت هاد لا باك، اطون نلبسها لكم تشوفوا كيفاش دايره. شريت دو باك، جو سي با وين راح نلبسها اكزاكتومون. فوالا هذه لا بروميير. فوالا لا دوزيام. لا دوزيام هذه تلبسوها هكا، سينون تلبسوها هكا. فوالا جيسبر بيان يكونوا عجبوكم، انا عجبوني غراف. ما عارف اسكو نتوما ثاني يعجبكم لا لا. دونك قلت لكم الساعه جبت هذه، بغاس الساعه جايه مع البغاسلي تاعها. فوالا الساعه كيفاش تجي، اي فوالا البغاسلي تاعها كيفاش جايه. جبتهم ب150 الف من عند اشيام ستور. لاباج تاعو ديما نخليها لكم في الانستغرام، البنات اللي متبعيني في الانستغرام موالفين يشوفوها. اي بور لي كولي جبت هذه، فوالا كيفاش جايه، هايله هايله هايله. شريتها ب45 فوقيلا من عند اشيام ستور. كنت حابه فريمون نلقى هذيك تاع البلاكيور مي ما لقيتش، دونك جبت نلقاك شغل اللي فيها وحده ولا زوج برك. انا حبتها هكا بعد وتعود بلاكيور، سما ما تروح ما تجي. فوالا فوالا كيفاش تجي. دونك لحقنا لا فان تاع لا فيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله تكونوا استفدتوا منها، ان شاء الله تكونوا ديتو دي زيدي. ما تنساوش تخليو لي في لي كومونتير تاعكم، تخليو لي واش راكم حابين تشوفوكم فيديو، اذا عجبتكم لا فيديو، اذا عجبكم شي ما عجبكمش. تقولوا كان نتوما واش من كولور كنتو رايحين تشريو. ليسونسيال راكم على بالكم واش تكومونتيو، باسكو بتعليقاتكم نتوما اللي تدعموني واللي راني نتريقل في مورالي ونحب نزيد ندير لكم دي فيديو واحد اخرين. لانه السبب اللي خلاني نولي لاشين هما لي ميساج تاعكم في الانستغرام. ايمان ولينا اليوتيوب، ايمان بحال ما درتيش فيديو، ايمان انا ايمان. فوالا فوالا ما بقى لي غير نقول لكم لحقنا لا فان تاع لا فيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله تكون فاتت لكم خفيفه ظريفه. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، على بروشين فيديو، نحبكم.